شايفة ضيعان الشلح واللبس الي. خليني افتح هذا اللي لابسته انا، البنطلون ابدا مو مريح. شايفيني؟ لا لا مو منيح. ايه رجعي لورا شوي. شايفيني؟ لا. طلعوا بزازي؟ لا لا ايدك. شباب شرفكن يعني حرام عليكم، ولا انا لانه بدلعكم وبدللكم على طول هيك بتعملوا فيني. اخ اشلح ال under، لكني ما بحب ال under. ايوه يخنقني. شوي شلحت وفرجيتكم يعني خلص ربحوني. طيب لحالكم كونوا هيك gentle. شباب شعور بالراحة عن جد. يعني خسرت. خسرت خسرت خسرت. Oh my God. يا عمري والله. أكلتي إيه؟ أكلت ولا أكلت؟ يلا بده حساب على حسابي على صفحتي يا جواد يا مستغل. امتى اكلتي كنتاكي اخر مرة؟ هلا بعدني مخلصة. ليش؟ هلا. Okay سامحيها بلا. لا اسئلة صراحة. ايه كملي كملي، صحة وهنا على قلبكم. جورج عم بيقول سامحيها، بدك سامحي؟ لا عادي احكي. لا احكي احكي، عم تضحك. Okay. قد ايه كان طول المحرك عنده؟ يعني شي 20 هيك شي. 20؟ يا لطيف. طب هو لحس؟ والله قسم بالله عم بقول لك اخ فزع، مو بس لحس. هاتك صغار خلقة الله. شو عرفني يعني؟ شو هالسؤال الغبي؟ شو هالسؤال الغبي ها؟ إذا قر مثلا بيجي بيقول لك ليش قراتي صغير؟ فيك تكبره؟ شايفة؟ خلقة الله. Bonjour bonjour. نفس الشيء لما كمان بيضاتك صغار، ليش بيضاتك صغار؟ كم تاخد على الضرب؟ هلا قالت 400. نلعب جماعي. يلا رح جيبه، استنى. فرق جماعي. يلا شباب كله ايده على المحرك. لا عم بلعب. يا الله بدي يطيب الجريب قتلني. كفو يا شباب يا عمري. آخ. طب ما بتربحوني، كيف بدي افتح لكم انستا؟ ربحوني طيب يلا. الحكم فوق ال2000 شباب أو 2000 معلش، بس حكم يعني مو تكبير. شباب رح ورجيكم شغلة، ركزوا ركزوا ركزوا، هلا طالعتها من ورا، ركزوا. ركزتوا شباب؟ شفتوا شو كنت مفوتة من ورا؟ كلها سحابين. قال طالعتني وين؟ مع مين طالعتني؟ يا الله قديش حلوة ليلى. شباب مين طالع؟ حكومة. طيب ولا على وشي، بس شوف الدعم كويس بحطه. إياد يا إياد لا بحطه. لا يا إياد لا، بس صير top 1 بحطه على وشي. كم؟ ما باقي كتير، 5000، 6000. جعت من الفرك، ما لسه جعت من كتر الفرك. فركت من ورا اليوم. انت كتير قوية، شكرا. قومي كلي يلا قومي. شو اسمك على لسه صار لهم ساعة عم يكتبوا لكم. فركت من ورا اليوم. يلا برافو نعيمة، نعم مبروك. بس عم بيوجعني. يلا شوي شوي بيروح الوجع. شو أعمل له؟ حطي له فازلين. ما بحب الفازلين. شكرا يا القيصر. قلبك حلو. اجتني الرعشة. يلا كبيه كبيه يلا. يا عمري كفي يا روحي. شباب شو قصتكم؟ يا الشباب بدي طيارة. القيصر شكرا. باذنجان. حطيت أصغر قياس ميليسا. ولا حطيت أصغر قياس من ورا وجعني. وجعني لأنه صرلي زمان ما حطيته من ورا صناعي. ايه بيكاسو شكرا شكرا شباب. يلعب عيسى. حطي كريم يبقى ببطل يوجع. حطيت كريم طبي. في كريم تشتريه مخدر من الصيدلية بتصيري ما بتحسيه. ما بتنين بتصيري. كيف يوسف يا عمري؟ شباب شرفكم ربحوني. طيب كيف بدي افتح لسه ما عم تربحوني؟ عم قول إذا من الصناعي شفتيه هذا ما أصغره؟ ايه وهيك وجعني. كيف لو تزوجت وفوت لي من ورا زوجي؟ عن جد شو رح يصير فيني؟ عن جد شفتي؟ هو يوصل قبرص. ايه ايه طبعا. لا ما رح فرجيكم. يلا تعاونوا توصلوني على ال top 1. يلا يلا يا شباب، شوفوا يوسف ما قصر، باقي 5000 نقطة. يلا يا شباب باقي لي 5000. يلا معكم الفنانة القديرة أكبر قحبة على مستوى السويد.